بونجور مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديده. لا فيديو ديال اليوم غتكون في ضمن نفس الاطار ديال لي دو فيديو اللي قبل اللي غنخلي لكم لي ليان ديالهم في لا فان ديال هاد لا فيديو هادي. دونك غتكون في واحد الاطار اللي هو كومون افوا واحد لو مود دو في اللي هو سان اولا واحد النظام ديال الحياه اللي هو صحي. دونك بلو اكزاكتومون لو سوجي ديال اليوم غيكون لي فروي اولا برينسيپالمون لي جو دو فروي. دونك غنجاوبوا على الاسئله ديال واش سي فغي لي جو دو فروي صحيين والا كانوا فريمون ماشي صحيين فعلاش، دونك الاسباب علاش. اي بي غادي نشوفوا كيلكو التيرناتيف ديال هاد اولا اشنو هو ان فروي. دونك ان فروي كيتكون من الماء، لي فيتامين اي لي فيبر. باش نتفقوا اولا ان فروي il contient واحد pourcentage كبير ديال لو سكر. alors الا قلنا ان تروك اللي هو سكري principalement غنهضروا على il faut bouger باش نحققوا هذاك لو تروك اللي هو سكري. اي بي باش نكونوا بلو فيت خاصنا ما ناكلوش بالليل، دونك ما ناخذوش ان بول دو فروي بالليل. دونك دابا غندوزو باش نجاوبوا على لا كيسيون اللي هي واش ان جو دو فروي سي فيت. انا غنعطيكم شنو كيوقع كون فو ترانسفورمي ان فروي اولا فاش كتحولوا فاكهه لعصير ديال الفاكهه وانتوما غتكون عندكم لا كونكلوزيون. دونك فاش كتقبطوا واحد لو فروي وكدوزوه بعده مراحل باش كيعطيكم ان جو دو فروي، اش كيوقع؟ كيكونوا بزاف ديال لي بروسيس اولا ديال المراحل اللي كتطبقوهم اللي كيأثروا على لو فروي وما كيخليوش عنده دوك المنافع اللي تيكونوا عنده في الاول فاش كيتحول لعصير ديال الفواكه. شنو هما هاد لي بروسيس اولا هاد المراحل؟ اول حاجه فاش كتقشروا الفاكهه يعني ستادير ايبولشي الفاكهه، كتقبطوا الفاكهه مثلا بون وكطيروا ليه هذيك لابو ديالو. دونك هادشي ماشي مزيان لحقاش كتسبوا في لا بيرت ديال لي فيبر اولا كتضيعوا الالياف ديال الفاكهه. الحاجه الثانيه اللي هو لا كويسون. الوغ فاش نقبطوا مثلا بيتراف اولا شوفلور اولا شي حاجه بحال هكا غنسلقوها. دونك برينسيپالمون هنايا كنطيروا لي مينيرو ديال الفاكهه اولا المعادن ديال الفاكهه ما كيبقاوش فيها. الحاجه الثالثه اللي هو لو طون دو بريباراسيون اولا وقت التحضير. كيف ما كنعرفوا اي جو خصو واحد الوقت باش يتحضر لينا. دونك هذاك الوقت اش كيوقع كونتاكت اولا كونتاكت ما بين الفاكهه وما بين الهواء. شنو كيتسبب هادشي؟ كيتسبب بان لي فيتامين اللي كيكونوا في الفاكهه كيطيروا لينا اون كونتاكت مع الهواء. دونك من هنا كنستنتجوا بان فاش كناخذوا واحد لو فروي وكنقلبوه كنردوه لان جو دو فروي كنتسبوا في الضياع ديال اون ميم طون لي فيتامين و لي فيبر اولا الفيتامينات والالياف. دونك شنو تيبقى لينا برينسيپالمون الماء وكيبقى لنا لو فركتوز. الوغ شنو هو لو فركتوز؟ دونك لو فركتوز هو واحد النوع ديال السكريات اللي يسو ميتابوليز باغ الكبده. دونك فاش كيكثر علينا لو فركتوز اش كيوقع لنا التشحم ديال الكبد وكيوقع لنا لو بالونمون اولا ما يعرف بلي غاز. دونك سي فريمون جينون باسكو انا كنت دايزه بهاد المرحله ديال انه كيكونوا عندي بزاف ديال لي غاز و جو سي با منين كيجيو. alors pour faire واحد la conclusion, ماشي مشكل si on prend un jus de fruits mais à condition qu'il faut bouger, c'est-à-dire الدراري صغار ماشي مشكل، الناس اللي تيتحركوا بزاف وكيحرقوا اوكي سي بيان. مي ماتنون الا كنا بغينا نكونوا زعما جونغ ترانكيل جالسين في الدار مرتاحين وديكشي وباغيين نشربوا ان جو دو فروي، اول حاجه بعدا نتفقوا عليها احسن حاجه اولا احسن وسيله بور كونسومي ان فروي هو انكم تاكلوه في ليطا ديالو، يعني تقبطوه تاكلوه في ليطا ديالو. مي لا قدر الله تشهيتوا واحد لو جو دو فروي دونك غادي تعتمدوا على دي كومبوزيسيون باش تكونوا واحد لو جو اللي يكون فيه. شنو هي هاد لا كومبوزيسيون؟ الوغ هاد لا كومبوزيسيون هي 60% ديال لو جو ديالكم خصو يكون عباره عن دي ليغوم اولا خضر، و 40% ديال لو جو ديالكم خاصو يكون عباره عن فواكه. يعني نقدروا نقولوا بان الجو ديالنا خصو يكون فيه جوج ديال الخضروات وفاكهه وحده، وسي خاصو يكون فيه دهنيات اللي هي صحيه. فاش كنهضروا على دهنيات اللي هي صحيه كنهضروا على افوكا مثلا، كنهضروا على البورت كاكاوات، كنهضروا على املو مثلا، على الحليب ديال الكوكو اولا ديال اللوز اولا حليب عادي. جو فوز بريباري واحد دو
بروبوزيسيون ديال لي جو اللي هما فيت وكيحترموا هاد لا كومبوزيسيون هادي واللي غنعطيهم لكم في هاد لا فيديو هادي. و ابري vous avez le choix، يعني اي كومبوزون تقدروا تعوضوه بان اوتر كومبوزون سون سوسي. دونك بور لا ريسيت ديال لو جو الاول ديالنا غنحتاجو فيه نص خياره اللي هي مقطعه صغيره. دونك الخيار هو اللي غيعطينا برينسيپالمون لو اولا الماء، دونك ليدغاتاسيون ديال لو كور. بي نحتاجو هنايا بواني ديال لي زيبينار اولا قبطه ديال السبانخ، جون ماشي قبطه كبيره غير فحال هكا. الوغ هنايا غنحتاجو واحد لا بانان لي ديجا كونجولي. برينسيپالمون البانان هو اللي غادي يعطينا ديك لا تيكستور اللي تكون كريموز ديال لو جو، وهو كيفا كاموفلي اولا اللي غيغطي على هاد المذاق ديال السبانخ باغ اكزومبل اللي ما تعجبوش لو غو ديال لي زيبينار. هنايا غادي ناخذ املو، دونك غناخذ معلقه صغيره من املو، هو اللي يعطينا دوك الدهنيات اللي تيكونوا مفيده بو لو كور، لحقاش هو ديجا فيه اللوز وفيه زيت ارغان. هنايا اون فا ميكسي بالماء، انا خديت هنا لو مينيرال، سينون vous avez le choix اي ما بغيتوه. مي ايفيتي دو فيغ جو دورونج اولا عصير البرتقال، لحقاش كيف ما هضرنا قبل هو غيكون فيه كو لو فركتوز، دونك ما يكونش مفيد للصحه ديالنا. هنايا خديت لاغون ديال لا فاني، دونك غندير منها واحد المعلقه صغيره. وهنايا القرفه اللي غندير منها لو ان كار اولا ربع معلقه صغيره في هاد لو جو ديالنا. دونك غندوزو هادشي كامل في الميكسور. غادي نبداو في الاول بتو سكي ليكيد اولا اللي سائل باش يسهل لينا العمل. ناخذو كوم كومبوزون برينسيپال البيتراف اولا الباربا، ما عرفتش كيقولوا ليها الشمندر واقيلا. دونك غناخذو هادي معروفه اونتي اوكسيدون، بي فيها بزاف ديال المعادن بزاف ديال الفيتامينات، دونك تري تري ريش. هنايا باش ما نضيعوش الفوائد ديالها انا اش درت، ما سلقتهاش، قشرتها تركيلي، بي قطعتها دي مورسو صغار باش تجينا سهله فاش نبغيو نصوبوا العصير ديالنا. دونك خدينا هنايا الفرامبواز كي كونجولي، دونك اي فاكهه خديتوها اي فولا كونجولي غادي يعطيكم ديك التكستور اللي كتكون كريموز. الوغ هنايا الفرامبواز سافا ايدي ا هيدراتي لو كور، دونك غيعطينا الماء للجسم ديالنا. هنايا بوغ هنايا خديت المعدنوس، هو فريمون واحد لو كومبوزون لي زوين بزاف، فيه بزاف ديال المعادن، مفيد حتى لابو ديالنا كوم سيروم، دونك زوين. انا خديت واحد الربطه بحال هكا صغيره، وما تخافوش ما يخليش لو غو ديالو. هنايا خدينا بوغ ميكسي، انا خديت الحليب ديال الكوكو اولا ديال الكوك. مي تقدروا تاخذوا اي حليب، والا ما بغيتوش ديروا حليب ديروا سامبلومون الماء كيما درنا في لا ريسيت الاولى. هنايا خديت لو زيست ديال الحامض اولا القشور ديال لو سيترون. هنايا خديت معلقه ديال البيغ دو كاكاويت اولا زبده الكاوكاو، دونك هي الدهنيات المفيده للصحه ديالنا اللي غادي تعاوننا او ميم طون باش نعطيو واحد لا تيكستور زوينه لو جو ديالنا، او ميم طون صافا كاموفلي هادوك لي غولي ما نبغيوهمش مثلا ديال المعدنوس اولا ديال البيتراف. هنايا بور داك لو غو اللي كيكون سكري، دونك اختاريت نزيد 3 ديال التمرات اللي هما فواحد لاطاي موين فحال هكا. لي دو بروبوزيسيون اللي عطيتكم ديال لي جو يكونوا عجبوكم وطبقوهم. صيفطوا لي حتى لي فوتو ديال الريزولطا ديال لي جو ديالكم على الكونت انستغرام ديالي، غنخلي لكم لو كونت هنايا اوسي غنخليه في صندوق الوصف اولا البار دانفو هكا باش نشوف شنو عطاكم وحتى انا نستافد الا درتو دوطخ كومبوزون. دونك جيسبر بيان لو سوجي ديال لا فيديو ديال اليوم يكون عجبكم، تكونوا استفدتوا منه شي حاجه ويكون عطاكم كلكو انفورماسيون. الوغ ما تنساوش تابوناو، ديروا جيم وتبارطاجيو الى عجبتكم لا فيديو، وتسناوني في فيديو جديده ان شاء الله. باي باي.